السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وندعي لاخواتنا في غزة، فلسطين، جنوب لبنان، سوريا، العراق، اليمن، السودان، مصر، كل البلاد. ربنا معاهم، ربنا ينصرهم نصر عزيز المقتدر. اللهم نصرك الذي وعدت. بشكر كل اخ واخت خارج مصر وداخل مصر على راسي. والله ربنا يديمكم نعمة في حياتي، وانتوا السند والعون بعد ربنا. بحبكم قوي. ان شاء الله قناتي هتكبر بيكم وليكم باذن الله. كومنتاتكم الحلوه اللي بتسعدني، اللايكات لو عجبكم الفيديو، حقيقي بجد بحترمكم، بحبكم. كل الناس اللي في قناتي نورتوني وشرفتوني حبايب قلبي. حطوا لنا بقى اللايك. النهارده هنتكلم في كام موضوع يا جماعه. هنتكلم في موضوع ماما سحوره. العناوين اللي ابتدت، مش ابتدت على فكره، هم كلهم شبه بعض. عادل بيقلد طبعا سماح في عناوينها الفيك، وكانت كاتبه في كل فيديوهاتها. بصراحه ماما سحوره بنقول لك يعني اتبهي شويه. هنقول انت على الفطره وكده، وعادل هو اللي مقوم القناه بتاعتك، لكن بجد يا عادل ما ينفعش العناوين الفيك. يعني قبل كده كنتوا كاتبين عنوان وقلتوا حطينا ايدينا في ايد بعضينا لاستقبال الغاليه. طبعا كلنا دخلنا طبعا على الفيديو على اساس ان الغاليه دي هتبقى سماح. بعد كده برضو كتبتوا عنوان تاني وقلتوا ان الارض لو ما شالتهاش هشيلها فوق راسي، وغيره وغيره. اخر فيديو يا جماعه كانوا كاتبين برضو عنوان هما كلمتين وانتهى الموضوع. طيب، وحاطين ماما سحوره بقى وهي قاعده مبوزه وبتعيط. دخلنا على الفيديو قلنا هتتكلم على سماح، لقيناها عادل جايب لها كيلو لحمه وبتعمل معرفش شويه مكرونه وشوربه لسان عصفور. احنا مالنا بكل ده يا عادل؟ يعني انا مش هكلم بقى ماما سحوره بحكم ان هي ما تعرفش اي حاجه في اي حاجه في القناه يعني. وكلنا بنحبها. ليه مفيش مصداقيه كده؟ يا ريت تبقى في مصداقيه للمتابعين. انتوا بتضحكوا على عقول الناس يا جماعه. الناس مش عبيطه، المتابعين ما بقوش عبطه. ولما نيجي بقى قنوات النقد تتكلم في حاجه يفضلوا يشتمونا ويقلوا في ادابهم. طيب انتوا العناوين كلها فيك، عناوين كلها. حتى الناس كاتبالكوا في الكومنتات ما ينفعش تضحكوا علينا. خلوكوا صراحه مع المتابعين. لكن بجد يا عادل اتعادت من اختك سماح نفس القصه بتاعت سماح. المتابعين في الكومنتات وفي كل الفيديوهات بيقولوا لكم سماح بعيده ليه؟ احكوا لنا سماح فيها ايه، طمنونا عليها. لان سماح دلوقتي من ساعه ما اتكلمنا يا جماعه وقلنا ان هي طلعت وقالت ان في ظروف وانا هبعد شويه والكلام ده، واحنا طلعنا اتكلمنا في المواضيع دي. فسماح فعلا غايبه بقالها فتره. يا عالم بقى ابو مالك في طلاق. هي كانت بتلمح ان في زعل بينهم بس ما قالتش مباشر يعني. طيب انت يا عادل الناس في الكومنتات بتقول لك عرفنا سماح فيها ايه، طمنا على اختك. لكن عناوينكم فيك، مفيش مصداقيه، عيب عليكم. انتوا قناتكم كده كده مش شافه، مشاهداتكم حلوه. يعني انتوا مش محتاجين ان انتوا تكتبوا يعني عناوين فيك زي كده. ما تضحكوش على عقول الناس. الناس فاهمه كل حاجه. ماما سحوره الصور اللي انت برضو بتحطيها يعني حاطينها على الصوره المصغره او صوره البانر يا جماعه، وهي قاعده معيطه وحاطه ايدها على خدها وزعلانه. فانتوا بتخلوا الناس كده بعناوينكم ان هي تخش وتشوف الفيديو. طب ما هو برضو عيب عليكم، يعني عيب عليكم بجد. المتابعين دول يا عادل هم اللي عملوكوا. فربنا يهديلكوا حالكم. طمنوا الناس على سماح. مفيش مشكله لما تردوا حتى على المتابعين. ربنا يهديلكوا حالكم ويهدينا جميعا. حطوا لنا اللايك حبايبي. هنتكلم في الموضوع بقى المهم بتاع ام جنى. ام جنى طلعت علينا بفيديو. بجد يمكن ده تاني مرة تعملها، ساعة الولادة برضو او السونار اللي كانت عاملاه قبل كده، وطلعنا وقلنا لها عيب تاخدي عيالك معاكي والكلام ده. دخلت على الدكتور. وانا الدكتور بصراحة انا مش فاهمة دكتور زي ده ازاي يسمح بالعيلة كلها تخش الأوضة. ريان اللي حشر نفسه، جنى اللي بقت تتكلم دلوقتي. عيب يا جماعة، عيب يا ام جنى. صورة الولد الصغير مازن اللي انت واخداه على بطنك كده عشان يبقى الناس كلها تلفت نظرها للولد الصغير وتحطيه قدام الكاميرا. قعدت يعني صورة السونار وتكلم الدكتور بقها بلع الدنيا. دخل مازن برضو كان بيركن العربية فجأة، جه في ثواني ودخل ايه ده؟ ايه الهيصة والمولد وقلة الادب صراحة اللي احنا شايفينها؟ مفيش دكتور يا جماعة امراض نسا يسمح باطفال كده تخش الأوضة وتشوف مامتهم وهي نايمة وبتعمل السونار.
هي مخبيه عن الناس طبعا ان كان واد ولا بنت. يا جماعه ما هو يا واد يا بنت، يعني هي هتجيب مين يعني؟ انا شايفه الدكتور بجد شبهكم بالظبط، يعني الدكتور فيه شبه يعني سبحان الله، كأن هو وجنى توأم. والله الشبه يا جماعه، انا ما بتنمرش بس سبحان الله. انا مش عارفه الدكاتره بتاعتكم دي ليها نظام غريب كده، ان هي بتسمح بالهيصه وبقكم اللي بتتكلموا كلكم مع بعض، وعيب بجد يا ام جنى. شفناها راحت للفراخ وصورت البيض. بجد انت هتخلي يعني الناس باضت من كتر ما شافت البيض اللي واف ومش اف ما لازم طبعا اف، ما انت كاتمه على الفراخ وحبساهم، ولا هوا ولا شمس ولا حاجه، حبساهم في الدكانه. اهم حاجه عندك لم البيض. شفناها برضو عملت بعد ما لمت البيض من الفراخ وكده. وهيصه بقى يا جماعه، هيصه الفيديو كله هيصه ومولد. جانا ابتدت تصور دلوقتي، هي اللي ماسكه الكاميرا ورغي رغي رغي. ما تحشريش نفسك يا جانا، عيب لما تدخلي حتى في اوضه. بس مش العيب مش عليكي والله، العيب على ابوكي وامك ان هم يسمحوا ان هم ياخدوكي اصلا عند دكتور امراض نسا، ومجانا نايمه على ظهرها ايه يا جماعه ده؟ هو ما فيش حياء للدرجه دي؟ ما فيش كسوف للدرجه دي؟ انتوا ايه بجد؟ انتوا ناس غريبه. عيب يا ام جانا، تاني مره تعمليها دي، قلنا لك عيب المنظر ده. انتوا يعني خليتوا الناس تتكلم علينا. فعلا انت صوره مسيئه للست المصريه يا ام جانا. احنا بنقول لك الكلمه دي وبجد تعبنا معاكي في الكلام. انت ما بتتكسفيش بقك اللي يعني بتقولي للدكتور هو انا صحتي حلوه يا دكتور، انا صحتي مش عارف. هو الدكتور ماله ومال كل ده؟ انت رايحه تعملي سونار؟ سيبي جانا مع العيال في البيت وروح انت ومازن يصورك. او يا ست بناقص الفيديو ده اصلا، انت مش محتاجه. المهم روحت البيت يا جماعه، لقت جانا كانت يعني عملت مكرونه وعملت فراخ ومش عارف ايه وشويه، واحمد اتصل بيها يا ماما مش عارف تقريبا قالت له خد توك توك وانا هنزل لك الفلوس. طيب شاب زي ده يا ام جنى مفيش في جيبه فلوس لما يتصل بيكي وتقولي له تعالى بتوك توك وانا اما تبقى تحت البيت هحدف لك الفلوس؟ والله عيب في حقكم جدا. شاب زي ده في الجامعه انتوا غربة قوي، انتوا غربة بجد يعني سبحان الله. بنقول لريان، يعني ريان نفس الحكاية، بيتدخل ليه وهو عنده الدكتور؟ بيتدخل في الكلام ليه؟ ويا ماما رجل الواد وراس الواد ايه ده؟ برضو حاشر نفسه وواقف جنب الدكتور لازق فيه والستارة هتقع عليه. احنا شايفين بجد مهازل والله يا جماعة. مش هطول في الموضوع ده، حطوا لنا بقى اللايك ونتكلم في الست حلميه. والف سلام عليكي يا حبيبتي. شفناها وهي حاطه في المستشفى الجهاز التنفس، وعم دسوقي برضو تعبان جدا وحاطط الكالونه ومعلق محاليل. شايفين دلوقتي طارق اللي سايب البلد، وان شاء الله باذن الله هترجع يا طارق وتصوروا تاني. اختها زاهيه اللي ماسكين الجرده البلاستيك وعمالين يطبلوا، ولا فارق معاها ان اختها مرميه في المستشفى. عايزين تدمروها، انتوا دمرتوها على فكره، انتوا كده كسبتوا الجوله فعلا. انتوا كنتوا عايزين تدمروها هي ونرمين، انتوا فعلا دمرتوها هي ونرمين. وعم دسوقي الراجل الغلبان اللي بجد ملهوش اي يعني، الراجل طيب جدا يا جماعه. عايزه اتكلم كلمتين بقى في موضوع ابو احمد جوز نرمين. يعني انت جيت كده ختمت الليله كلها، بدل ما تقف في صف مراتك رايح تاخد العيال وتكرشها وتقول لها روحي عند امك، ولما تبقي تحل مشاكلك وتحلوا مشاكلكم ابقي تعالي لي تاني. عايزه اقول لك انا اسفه، انت كده ما تبقاش راجل. الراجل اللي يقف في ظهر مراته. انت شايف نرمين الكل جاي عليها، الناس قالت لك نرمين ما دخلتش عند محلاوي ولا كتبت كومنتات. فعلا نرمين يا جماعه كانت ريري فاتحه لايف، ونرمين كانت بتكتب الكومنتات عند ريري. ازاي انت بقى محسوب عليها جوزها؟ نرمين عملت معاك كتير قوي واستحملت كتير قوي، ناقص انت كمان تدوس عليها؟ مش كفايه خالتها واهل البلد والدنيا كلها جايه على الست حلميه واولادها؟ حرام عليكم. الست دلوقتي بقى لها اكتر من اسبوع ما بتشتغلش على القناه، مرميه في المستشفى تعبانه وعندها شبه جلطه وحاطه جهاز التنفس وهي تعبانه اصلا الست حلميه. ربنا يقومك بالسلامه. وانت يا ابو احمد جوز نرمين
كنت متوقعه بجد ان انت يعني يبقى لك حس كده وتقوم تدافع عن الناس الغلابه دي، مش اخر ما تم يعني تاخد الولاد منها وتقول لها يلا بره وتطردها بره الشقه. هتتحاسب على كده. والله مش عايزه اطول يا جماعه الفيديو عليكم، ان شاء الله باذن الله يا طارق. انا سمعت ان انت رجعت وقاعد دلوقتي في البلد عادي، ما يهمكش. انتم مقومين محامي كبير جدا من المنصوره هيقف معاكم، وقانوننا عادل يا جماعه، ما فيش حد كبير على القانون، ان كان فيصو ده ولا عموزه ولا عبد العال ولا الاسامي الغريبه اللي فاردين جناحاتهم قوي وعايزين اتاوه من الخالة حلميه وطارق. كله بالقانون هيتحاسب. ربنا يقويك يا خالة حلميه ويقومك بالسلامه ونرمين. معلش عايزه اقول لك كلمتين. ما تبقيش على راجل تاني هو ما بقاش عليكي، مفروض يقف ضد اي حد يجيب سيرتك باي حاجه وحشه. مش كون ان اتبعت له وقال له ان نرمين عند المحلاوي بتكتب كومنتات عشان كده مشاكي وقال لك روحي عند امك ولما تحل مشاكلك تعالي لي. هي مش جاريه عندك، الست مش جاريه عند الراجل يا جماعه. الست ليها وضعها والمفروض الراجل يحترمها. هي مش جاريه تكنس وتمسح وتأدي واجبها في البيت وخلاص. لا، المفروض الراجل بيحميها. ان شاء الله باذن الله هنطلع نشوف الجديد اللي بيحصل، وهنطلع نقول لحضراتكم ايه اللي حصل. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لحضراتكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.